والسلام عليكم. تطرقنا في الحصة الماضية إلى درس الاتصال والنهايات بفقرة الاتصال في نقطة. الآن سنتطرق إلى دراسة الدالة العكسية. إذن خاصية: كل دالة متصلة ورتيبة قطعا على مجال إي تقبل دالة عكسية على مجال جي، بحيث جي هي صورة المجال إي. إذن نلاحظ أن هناك شرطين أساسيين: شرط الاتصال وشرط الرتابة للتمكن من تحقيق الدالة العكسية. إذن لدينا F معرفة من إي نحو جي، حيث جي هو صورة إي، إكس صورتها هي إف لإكس. الدالة العكسية تكون معرفة من جي نحو إي، بمعنى مجموعة الوصول تصبح هي مجموعة الانطلاق. إذن تعرفنا على مجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول للدالة العكسية. إذن هناك خاصية أخرى تقول: لكل إكس ينتمي إلى إي ولكل إيكغيك ينتمي إلى جي، إذا كانت إف لإكس تساوي إيكغيك، بمعنى أن إيكغيك هي صورة للعدد إكس، تكافئ أن إف موانزا لإيكغيك تساوي إكس، بمعنى أن إكس هو يصبح هو صورة لإيكغيك بالدالة إف موانزا. إذن سنعالج هذا في المثال التالي: اف لإكس تساوي إكس أو كاري، ونلاحظ بأنه دائما سنحقق الشرطين الأساسيين، هو الاتصال والرتابة. إذن فالدالة إكس أو كاري فهي متصلة على اف بلس، لأنها قصور دالة حدودية. ثم الشرط الآخر هو دراسة الرتابة. إذن لدينا لكل إكس ينتمي إلى ار بلس اف بريم إكس تساوي 2 إكس. نلاحظ أنه بالنسبة للأعداد الموجبة 2 إكس أكبر قطعا من الصفر، أو لا أكبر أو تساوي الصفر، ولكن رغم أنها أكبر أو تساوي الصفر فإن اف تزايدية قطعا على ار بلس، ومن اف رتيبة قطعا على ار بلس. إذن تحقق الشرطين، وبالتالي فالدالة F تقبل دالة عكسية. الدالة F متصلة ورتيبة قطعا على R بلس، إذن فهي تحقق الشرطين المعلومين، فهي تقبل دالة عكسية F موانزا معرفة على المجال J، بحيث F لإي صورة F لإي تساوي J. إذن J ما هو J؟ هو صورة للعدد إي هي ار بلس، إذن صورة مجال بدالة متصلة. إذن سبق لنا أن تطرقنا في هذه الفقرة لأن صورة مجال بدالة متصلة وعبارة عن مجال، ولكن يجب أن يحقق الشرط التزايدية للحفاظ على الأطراف ديال المجال. لدينا اف لصفر بلس انفيني، نقوم بحساب اف لصفر بالنهاية نظرا لأن المجال مفتوح. صورة صفر هي صفر والنهاية بلس نانفيني هي بلس نانفيني. لدينا الدالة اف لإكس تساوي إكس كاري، حيث إكس تنتمي إلى ار بلس. إذا ننشئ هذه الدالة على مجال ار بلس. نلاحظ أن صورة العدد واحد وواحد، صورة اثنان هي 4، وبالتالي مكننا ذلك من إنشاء الدالة سي اف. إذا نلاحظ من خلال المثال أن هناك دالة سي اف موانزا، إلا أنه سنستنبط مجموعة من الخصائص انطلاقا من المثال التالي، مع العلم أن سي اف دالة تزايدية، كذلك سي اف موانزا دالة تزايدية، وكذلك الدالة اف متصلة وسي اف موانزا متصلة. نلاحظ على أنه صورة اثنان هي 4 بالدالة F،
صورة 4 هي 2 بالدالة f-1. إذا من خلال المثال السابق لدينا الدالة f متصلة على المجال I، بينما الدالة العكسية فهي متصلة على المجال G. كذلك f تزايدية قطعا على I، f-1 تزايدية قطعا على المجال G. f قابلة للاشتقاق على I، f-1 قابلة للاشتقاق على G. ونلاحظ أن السيرة f والسيرة f-1 متماثلان بالنسبة للمنصف الأول. إذا في المثال السابق لدينا الدالة f لx تساوي x كاري لنحدد الدالة العكسية لها. إذا نأخذ دائما x ينتمي إلى g و y appartient à I. لدينا f-1 لx تساوي y، بمعنى أن y فهي صورة لx في الدالة f-1. إذا تصبح f ل y تساوي x. نعوض الدالة f بقيمتها اللي هي y كاري تساوي x. إذا نبحث عن y بدلالة x. إذا ندخل الجذر تصبح العلاقة y تساوي جذر x، لأنه x ينتمي إلى r+، ومن ثم الدالة العكسية f-1 de x تساوي جذر x. بعد شرح مفصل للدالة العكسية التي أتمنى أن تفيدكم، أعدكم في فيديو جديد نتطرق فيه إلى الجذور من الرتبة، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.